السلام عليكم ورحمة الله، أرجو أن تكونوا جميعا بخير. هذه الحلقة مميزة، فمعي ضيوف أعزاء هم أبناء العالم والداعية جودة سعيد الذي اختاره الله تعالى ليكون بقربه قبل أيام قليلة. كنت قد نشرت خبر وفاته على صفحتي على الفيسبوك، وكان التفاعل كبير وجميل من كل أنحاء العالم العربي. جاءت التعزيات والدعاء لفقدنا بالرحمة والمغفرة. صراحة رأيت أنه من واجبنا نحن أحفاد العلماء والمفكرين في أمتنا الإسلامية أن نرد الجميل ولو بالقليل. لذلك أسعد كثيرا بقبول أبناء الشيخ جودة سعيد اللقاء معي الآن في حوار جميل شيق حول الشيخ جودة سعيد الإنسان والمفكر. أهلا بكم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. شكرا كثير أنه استضفتونا. خلينا نبدأ أول شيء نعزيكم ونعزي حالنا ونعزي العالم الإسلامي والعالم كله بصراحة، يعني بوفاة الشيخ جودة سعيد. أول شيء خلينا نتعرف عن بعض. أنتوا أبناء الشيخ جودة سعيد، خلينا نبدأ من عندك. أنا كوثر جودة سعيد، أخصائية نفسية، بشتغل بمنظمة لأنك إنسان، معالجة نفسية وإرشاد نفسي للمعتقلين، للناس المنكوبين اللي جايين من سوريا اللاجئين. وهذا فضله يعني من أثر بابا، يعني هو اللي شجعني إنه أدرس هذا الفرع. رغم إنه كل الناس كانت علاماتي منيحة بالبكالوريا، يقولوا لي كيف دخلتي هذا الفرع وشو ما بيطعمي لا خبز ولا بيسمن ولا يغني منه الجو. حتى وقت دخلت على الجامعة، نفسي اللي بالجامعة اللي داخلين معي يقولوا لي أنت مجمعة منيح، ليش دخلتي هذا الفرع؟ بس أنا كنت أحبه كثير وكنت حاسة إنه راح أقدر أساوي فيه شيء يعني. حضرتك البنت الوحيدة إيه، نحن أسرة صغيرة، أخين بشر وسعد وأنا، بس نحن كنا عايشين بأسرة ممتدة، يعني مكونة من عماتي وخالاتي وحتى جدتي وجدي وأولاد يعني. فنحن ما كان بابا بس إلنا، كان الأب الروحي للكل. وحتى ماما نفس الشيء، كان يقولوا لها أم 7 أولاد، مع إنه ما عندها غير هالولدين. حنحكي كمان أكثر عن هو جودة سعيد كأب، بعدين حنتكلم عنه كمفكر، بس كمان نتعرف على أحد أبنائه. حضرتك بشر. نعم، أنا اسمي بشر. يعني أنا معروف بالناس اللي بأصدقائي والناس اللي اشتغلت معاهم بعدة مجالات. إلي عمل بالصحافة، إلي عمل بالإخراج، إلي عمل بالترجمة والكتابة، واشتغلت فترة. الآن عم نأسس شركة عم نشتغل فيها مع بعض. يعني هذا هو. طيب، يعني الشيخ جودة سعيد كان معروف ليس فقط على المنطقة اللي هو عايش فيها، وتأثيره ما كان فقط منحصر على المنطقة اللي عايش فيها. خلينا نفوت شوي قبل ما نحكي عنه كمفكر ونحكي عن أفكاره، خلينا نحكي عن هو كإنسان، يعني هو كوالد. كلاتنا عنا فضول، يا ترى الأفكار اللي كان ينادي فيها، الديمقراطية والتعبير وأهمية التفاهم والسلمية، هل كان نفس المبادئ هي يمارسها معكم أنتم كأطفال؟ كيف كان كأب، يعني من لما أنتم صغار لحتى صرتوا كبار أصحاب قرارات؟ يعني أنا إذا بدي أتذكر أول منظر بتذكره كان عمري 3 سنوات. هو خروجه من المعتقل. طبعا هو اعتقل في سوريا عدة مرات، يمكن مجموعة شي 7 سنوات، بس ما بتذكر، أو 5 مرات يعني اعتقل. بس آخر مرة اعتقل فيها كان فيها شي 1.5 سنة، وأنا كان عمري 3 سنوات ونص هيك وقت طلع. كان أنا وبنت عمتي عفراء يمكن، فنحن رحنا شفناه، يعني شفناه من الشباك إنه هو راجع وعملنا لهم إجا بابا. فإجا ما حدا عم بيصدقنا، ما حدا عم يصدق إنه هو هيك، لأنه هيك في كان نافذة صغيرة ونحن عم نطلع. وين كنتوا موجودين؟ كنا موجودين بدمشق. بعدين بعد هذا الحدث يعني وطلع وهيك، رجعت الجولان وانتقلنا لهنيك. جزء يا ريت رجعت. يا ريت.
فانتقلنا لهنيك وعشنا كمان هنيك كمان بنفس العائلة الممتدة اللي فيها كل أولاد عماتي، حتى أولاد عماتي بنفس العمر، فنحن رضعانين من بعض، فنحن أخوات بالرضاعة كمان. طيب كيف كان تعامله معك أنت كابنته، يعني كبنته؟ حتتكلم كمان عن تعامله مع أولاده الشباب، لكن كبنته كيف كان يتعامل معك؟ أنا الصراحة بحس بمحبة كتير، وحتى بحس إنه بدون ما يحكي بيعبر عن حبه. فنحن كنا دائما حواليه، وحتى وقت كنا برعجم عنا جلسة وما كان يفرق حدا من بين الأولاد، يعني حتى بيني وبين بشر ما كان يفرق. بس بحس إنه كان هيك حتى جدته اسمها كوثر، فكان يقول لي أنت مثل جدتي، فكان حتى في فيديو هلا عم يقول لي أنت اسمك كوثر، هذا اسم جدتي. فالحمد لله يعني كان تعامله معنا تعامل رائع جدا. طبعا كان في نقاشات دائما، وكان في استشارات، وحتى أي شيء بده يقوم فيه كان يستشير أصدقائه ويستشيرنا إلنا كمان. حتى في مرة من المرات كان بده يطلع على التلفزيون السوري، فإجا استشار أصدقائه وجاء قعدنا قال أنا بدي استشيركم لأنه أنا حاب دعوني لأنه بدي أطلع على التلفزيون السوري. فأنا قلت إنه بده يستشيرنا إلنا لأنه بده يطلع وهو إنسان وصل. قال أنا بهمني رأيكم، بدي أعرف السلبيات والإيجابيات من خروجي على هذا. فكان يستشيرنا بكل صغيرة وكبيرة، يعني ما يقول والله إنه هدلون ما صغار ما بيفهموا أو شيء. وحتى كان في عنا جلسة يومية بعد صلاة المغرب نجتمع فيها وندرس القرآن ونعربه. حتى كان جدتي ما الإعراب، يعني الإعراب اللغة العربية. حتى ما كان بيعرف ست جدتي ما كانت تعرف اللغة العربية. طبعا هو جودة سعيد وحضراتكم شركسي، فلغته الأم هي اللغة الشركسية، فكان يترجم لنا ويشرح لنا القرآن باللغة الشركسية مشان تفهم جدتي. وهو اعتنى بوالده لأنه إجا فالج واعتنى بوالده، فشفنا كيف هو حريص على إنه يهتم بوالده. هو علمنا كيف الحب وكيف الاهتمام بالآخر. وبابا من الشخصيات اللي دائما بيحب يستشير قبل ما يعمل أي شيء، ما من النوع اللي بيتفرد برأيه. فكنا نحن، وكان حريص دائما يستشيرنا وياخذ رأينا. طيب بشر، كيف كان تعامله معكم أنتم كشباب؟ هل كان في نوع من الاختلاف؟ مثلا كان يرص عليكم أكثر؟ كان ممكن يجبركم على شيء معين أو يتوقع منكم أمور معينة باعتبار أنه أنتم الشباب بالعيلة؟ كيف كان يتعامل معكم كشباب من لما أنتم صغار لحتى كبرتوا؟ والدي مو بالنسبة للأولاد الصغار، حتى بالنسبة للكبار، وحتى بالنسبة للي بيجيله، يعني شخصيته بالفترة اللي بالستينات والسبعينات والثمانينات وحتى للتسعينات شخص مهيب. يعني متوقف قدامه ما فيك تطلع بعيونه، بدك توقف تنتظر التوجيهات يعني. وعجبك ما عجبك، مو انه هو رح يعمل شيء بس انت بتنفذ يعني خلص. كان له هيبه قصدك؟ ايه ما في مجال. نحن بعدين حتى عم اقول لزوجتي امبارح، عم اقول لها ما عاد رح نقول اجى جودة حضوره، يعني انه مو لانه بخاف او لانه، بس لانه في هيبه كبرى قادمه بتدخل على البيت انه وطي صوتكم جودة في البيت كذا. وهذا شوي له علاقه بوالدتي كمان، لانه كثير كانت تقدره وتحترمه وترعاه يعني، فكان البيت لازم يكون هادئ وكذا. هلا بما يخص الاراء والنقاشات والافكار، نحن عم ننبنى ومن صغرنا. يعني نحن في كتاب لمحمد أركون، هو مفكر جزائري كان يكتب بالفرنسي وكذا بالثمانينات، بفترة معينة بالثمانينات، ربما 87 أو 88 أو ربما قبل هيك حتى، الترجم للعربي. فوالدي اشترى أول شيء نسخة واحدة، بعدين اشترى 10 نسخ ووزع لنا إياهم نحن. وكانت هي جلسة تبع المساء، كانت للمغرب عفوا للقرآن. كان عندي نسخة أنا من كتاب تاريخية الفكر العربي الإسلامي وأنت بعمر 10 سنوات. وكنا نقعد، هلا جلسة هي بدك تقعد انت يعني عاجبك وعاجبك كذا، مو لانه هو قال، لانه هو قاعد وعم يحكي، فنحن اكيد نكون قاعدين يعني. هلا هاد بنى شخصيه بالجيل كله للاولاد. يعني علاقتنا مع القراءه وعلاقتنا مع العلم وعلاقتنا مع يعني
يدفعكم للتفكير. في نقاش، في تفكير، وفي يعني بيجوز مو دائما فرصة انه والله شو تعليقاتك وشو كذا، لانه الموضوع ما بيصير طفولي احيانا، لانه مشاركاتنا بتكون بسيطة نحن. لكن هذا جزء من التاريخ تبعنا يعني. طيب هنحكي شوي كمان علاقته بالأرض. هو فترة طويلة قعد، هو من قرية بير عجم من الجولان. قرية بير عجم قرية شركسية سكانها تقريبا 100%، لكن هو كانت علاقاته تتجاوز هذا المحيط، يعني هو تجاوز علاقاته دمشق سوريا حتى انتقل لما وراء سوريا. كيف قدر يعني بهالبيئة الصغيرة من بير عجم انه هو يوصل للي وصل له؟ شو التعليم اللي اخذه؟ من الشغلات اللي أنا كنت حابة أحكيها إنه هو كان دائما يتعامل مع الأرض، والإنسان اللي بيتعامل مع الأرض بيكون في عنده نقاء، بيكون عنده تأمل. نحن ما بعرف إذا حدا منا لحتى جينا على تركيا دائما الجبنة والزيت واللبنة كله هو بيجيب لنا اياه، ما اشترينا، ما فتنا عند لحام واشترينا، لانه هو بيذبح وبيحطه بالفريزر وبناكل فيه كل السنة يعني. فدائما هو بالأرض، والإنسان اللي له علاقة مع الأرض بيكون نقي. التنفس السليم يلي هو أخده بالقرية والكتب يلي أراها كثير ساعدته على إنه يشق طريقه بهذا التفكير النقي يعني. ربما الشيء اللي ممكن نحكى عن موضوع الأفق تبعه، هو ما بعرف بقى الجمهور اللي نحن هلا عم يسمعنا بجوز ما يكون على اطلاع شوي بالتاريخ تبع جودات. هو يعني كان عمره 15 سنة لما ذهب إلى الأزهر للدراسة، فيعني أكيد قبل هيك زيارته غالبا الأولى كانت لدمشق ليركب الباص ويروح على الحافة على حيفا أظن، وبعدين على. هل حكى لكم عن شعوره في تلك الفترة، يعني لما هو ترك البلدة اللي هو وطلع على مكان غريب؟ مين كان وراء هذا القرار؟ هل كان والده، والدته، مين اللي شجعه؟ بالنهاية هو عمره 15 سنة، يعني أكيد ما هو اتخذ القرار بنفسه. أمه كانت تحب العلم، وهذا أخذه من أمه، وهو بيحب التساؤل، دائما كان يتساءل. حتى وقت بأيام مرضه الأخيرة دائما كان يحب يسأل إنه شو عم بيصير برا، شو عم بيعمل، فالسؤال ما فارقه لآخر لحظات حياته. الله يرحمه. ذهابه تعقيبا على الموضوع، لأنه ذهابه إلى مصر ودراسته هنيك وعودته إلى السعودية، بعدين رجع على سوريا، بعدين سافر على الهند وباكستان بالستينات، مطلع الستينات. اطلاعاته وقراءاته بعد فترة الستينات ببداية السبعينات بلش أكثر يقرأ المترجمات الأوروبية والفلسفة الأوروبية الحديثة يعني. وقرأ ويلز وويل ديورانت وهربرت عفوا توينبي. فكان يقول إنه أنا عقلي وأفقي اتسع وراسي مط يعني. لما اطلعت على تاريخ الشعوب الثانية، إحنا كل واحد مفكر إنه يعني أنا يعني قصدي كل واحد مفكر إنه التاريخ هو تاريخه فقط، وتاريخ الشعوب الأخرى ما في حضارات أخرى. نعم. فهذا الإنسان لما يطلع كثير بيتواضع داخليا. ونحن كمان حتى التاريخ الإسلامي الحقيقة ما بنعرف منه غير اللي بيحكوا لنا الناس بهالوقت، أما مو إنه نحن رجعنا قرأنا الكتب والنصوص والكذا. بتمنى إنه هو كانت رسالته دائما يعني إنه القراءة والمطالعة واتخاذ والعودة إلى مراجع غير المراجع اللي لازلنا متمسكين فيها، مو نفس ناخذها ولكن كمان لازم نوسع من آفاقنا. طيب نحن هيك فتنا بقى بطريق جودة سعيد المفكر. جودة سعيد المعروف عنه انه هو من اهم الاسماء في مدرسة اللي بيقولوها مدرسة اللاعنف. بدنا بقى تشرحوا لنا رحلته بهي المرحلة، كيف تبلورت عنده هي الافكار، وشو السبب انه هو اصبح احد اهم الاسماء لما بنذكر موضوع السلمية واللاعنف. كيف بدأت المشوار معه هذا، او تتبلور الافكار معه هي؟ مين تأثر أكثر شيء؟ أظن وقت كان بمصر وصارت هي الأحداث العنفية، حس إنه لازم
يحمي سوريا من هالأحداث اللي راح تصير أيضا، لأنه سوريا جاهزة مثل مصر. فهذا يمكن يلي بلور هالنظرية تبعه. طبعا إنه نحن بنحكي هون عن شيء صار بالخمسينات. مو هلا، مو أيوة. فأظن هذا اللي دفعه إنه يحرك هذا الإحساس عنده إنه العنف لا يحل المشكلات. في ملاحظة بتصور مناسبة تنحكى هون، موضوع دار الكتب المصرية، هو إنه كان في مصر كان بالجامعة بالأزهر، وطول النهار أو معظم الوقت الثاني خارج الجامعة بيقضي بدار الكتب المصرية. أظن تغير اسمها الآن صار شيء ثاني. فكان مرة هو قال قصة إنه كنت أنا بدار الكتب المصرية، فسمعت الموظفين هيك عم تهاوشوا وعم يتشاوروا عم يوشوشوا لبعض، في شيء صار. فلما استفسر هو قالوا له اغتيل النقراشي. وكأنه في بعضهم كان مسرور يعني أو مبسوط. فهو قال والله يعني امتعض هو إنه يعني انتصار الإسلام وعودة الوعي ما بيتم اغتيال شخص وزير داخلية ولا وزير خارجية ولا شيء كذا. فهو في عنده الإحساس بأنه القضايا المجوهرية تبع المسلمين والمشكلة اللي يعيشونها والتراجع الحضاري تبعهم أمام العالم ما يمكن حله بعملية اغتيالية أو بثورة مسلحة أو بعتقد الفترة اللي عم تحكي فيها حضرتك هي يمكن الفترة اللي كتب فيها هذا الكتاب، صح؟ حتى يغيروا ما بأنفسهم. هل هذا أول كتب الصادرة للشيخ جودة؟ للثاني. لأنه هو هذا الكتاب في تقريبا مطلع السبعينات. لأنه أعتقد هو كان يؤمن أنه لا يمكن يحصل أي تغيير إذا ما بدأنا من أنفسنا. نعم، من أنفسنا ومن مجتمعنا. وأنه يعني هذا كمان الحقيقة فكرة متشابكة مع أفكار مالك بن نبي. هو كتير استفاد من مالك بن نبي ومحمد إقبال. اتعرف هو على مالك بن نبي بآخر سنة له بمصر، والتقى شخصيا وقرأ كتبه، يعني حتى بعض الكتب يمكن قرأها 40 مرة. يعني دراسة مثل الواحد كيف بيدرس للفحص هيك بتشوف بعض الكتب. هلا بجوز إذا عرضناهم عليك تشوفي كيف الخطوط وكيف هذا الكتاب بالذات بتصور بطلع السبعينات. الكتاب الأول هو مذهب ابن آدم الأول، هذا ب 66. مذهب ابن آدم الأول. نعم، هذا الكتاب اللي أسس فيه تصوره، وطبعا كان التصور عم ينبنى خلال السنوات السابقة، لكن بسنة 65 تم اعتقاله أول مرة من قبل النظام. أو ليه كيف تم اعتقاله؟ يعني ليه تم اعتقاله؟ هو يعني من منطلق إنه النظام مستبد. شو اللي عمله لحتى اعتقلوا النظام السوري؟ جودة كان بيعمل، كان في جامع بدمشق بمنطقة المهاجرين اسمه جامع المرابط. هذا الجامع كان بيخطب فيه شيخ مشهور ومعروف في دمشق اسمه أمين المصري، الدكتور أمين المصري. والدكتور أمين المصري لما جودة بعد ما رجع من مصر جودة في فترة قضاها بالخدمة الإلزامية، بعدين رجع طلع من الخدمة الإلزامية، وهذا شوي بعد انقلاب 8 آذار بال 63 ترك الخدمة الإلزامية ورجع للتدريس. وخلال أداء التدريس تعرف على هالوين الشباب، أمين المصري طبعا دكتور الأمين المصري وعبد الرحمن الباني. فهذلون كانوا هن قريبين شوي من الإخوان المسلمين، بس ما كانوا يعني ضمن يعني إيه، لأنه الحقيقة داخل الكتل التنظيمية شوي بيصير التفكير الحر شوي أصعب يعني. فهذول كون عندهم هيك رغبة بإنه يفكروا بشكل متحرر. هيك قراءتي أنا من خلال جودة الحدث، لأنه هذا عم نحكي عن أكثر من نصف قرن يعني. فحابب أوضحها هالفكرة. فكان عندهم خطب بيعملوها بجامع المرابط. ففي فترة النظام أصدر قرارات إلى علاقة بالرسالة الخالدة والأمة العربية الواحدة وكذا فصار في حضور بمدينة دمشق بشكل عام بين الناس انزعاج من هالشيء اللي عم ينفرض على الناس والمبادئ البعث المختلفة يعني. فهدلون عملوا خطبة صميدعية رنانة كانت حكوا يعني جرأة كبيرة يعني. إيه وأظن في حتى ناس لا بيشهدوا بهالموضوع هذا من الناس الكبار وأبنائهم، وبيعرفوا كيف إنه كان هالأصوات الثلاثة إلى حد ما هي الأصوات الوحيدة اللي وقفت بوضوح ضد يعني الشيء اللي صار. بيجوز أنا غلطان ويكون في أصوات أخرى مشان ما نعمم كثير يعني، ولكن النظام اعتقلهم ثاني يوم كلهم. ثلاثتهم.
هلا اعتقل 2 إيه. والثالث ما بيعرفوا بيته وين، إيه. اللي هو والدي. شو قالوا له؟ أيوة. قالوا له لا تخافوا هذا ما بيهرب، إيه. رح تلاقوه رايح على شغله بعد الصلاة. يعني كان انه بكره اذا بتستنوه عند باب المدرسه أيوة. حتلاقوه جاي، وبالفعل اخذوه. يعني هذا كان اول اعتقال له بال 65. ليش عم بحكي لك انا هذا؟ لانه هذا له علاقه بكتاب مذهب ابن ادم الاول. قضى بهالسجن نحو 6 اشهر. بعدين لما طلع حس انه في حراك يعني بالبلد عم يصير. وعلى فكره باليوم الثاني او الثالث لهذا الاعتقال صار شيء اللي بسموه بدمشق احداث الاموي. نعم. اللي دخلوا دبابات وكذا على الجامع الاموي، لانه الناس عملوا اعتصامات ومتظاهرات انه سمعوا انه اخي شو هدول مشايخ دمشق تمسكوهم تعتقلوهم. وربما اكيد في اسباب اخرى بجوز اذا قراتوا بالمذكرات الناس اللي كتبوا عن هالفتره. اي فقالوا انه كيف تعتقلوهم. فلما خرج وهالاجواء حاميه يعني حب انه ما يتوقع انه يموت مثلا هو اذا صار شيء او حدث او كذا، فحب يبين انه انا ما في عندي نية أقتل حدا، وأنا مالي من أصحاب العنف، ولن ألجأ إلى العنف، ولن أحمل السلاح، ولن كذا. فإذا متت بجوز يقولوا والله هذا كان لقينا سلاح عنده بالبيت وقتلناه وكذا. فقال أكتب لي شيء شغلة. فبسرعة بأشهر قليلة كتب هالكتاب وصدره وقال هلا موت مرتاح. يعني جودة سعيد بالنسبة للمجتمع الدمشقي والشامي بهذيك الفترة إنه شو أخباره جودة؟ والله فات على السجن. شو أخباره؟ طلعوا. كان هيك الفترة من ال 65 لل 73. يعني ما فيني أقول قديش مجموع المدد، بس 5 اعتقالات متعددة. بس أنا في عندي هيك بتذكر كان عمري بال 15 صاروا ياخذوه يوم كامل استدعاء تحقيق، وأنا وماما قاعدين هيك على الشباك عم ننتظر بس إنه يطلع إنه خلاص وهيك. وماما تقول الحمد لله إنه رجع بالسلامة. فهدول الأيام كان هيك مثل ذاكرة بتذكرها، يعني محفورة جواتي إنه اليوم يلي بده يروح فيه للاستخبارات. يعني هذا بالثمانينات. هذا بالثمانينات. طيب الشيخ جودة سعيد علاقته يعني الكتب اللي بنقرأها والمحاضرات اللي بنسمعها عنها كتير بيركز على القرآن. علاقته كيف كانت مع القرآن؟ هل هو كان بالنسبة له دستوره اللي يبني عليه كل أفكاره وحياته؟ نحكي شوي عن علاقته مع القرآن، كيف كانت القرآن الكريم؟ والله أنا من جهتي أنا بشوفه دائما كامش القرآن وعم بيسطر عليه ويكتبه حتى في لا كان يكتبه كتابة، لأنه يقول إنه أنا ممكن بفهمه أكثر إذا أنا كتبته. وحتى بآخر فترة وقت حدا يجي لعنده يقول شو بدنا نقرأ، يقول اقرأوا القرآن وافهموه جيدا. فالقرآن حتى نحن أعربناه، بيقولوا وقت الإعراب بتفهموا أكثر، بتصيروا بتعرف مين الفاعل. وبيقول مرة اقرأوه على أنه من عمل الله، ومرة أخرى اقرأوه على أنه من عمل الإنسان. النقطة هي إذا إنه الأحداث اللي عم تصير بالقرآن ممكن تقرأها مثل مثلا لما يقول الله رأيتم النار التي تورون أنتم أنشأتم شجرتها أم نحن. في فعل إلهي اللي هو الأصل، وفي فعل بشري اللي هو التحويل العملي على يعني عمل الله وعمل الإنسان. أيوة. طيب نجي بقى شوي لأفكار بقى الأستاذ جودة سعيد. لا عنف، هل قدر إنه هو يقنع اللي حواليه بسياسة اللا عنف ضد الأنظمة القمعية، ولا في مشكلة في وصول رسالته خصوصا الشباب المتحمس يلي عم يتعرض للقمع من الأنظمة؟ فشو بتقدر تحكي لنا عن فكره الأساسي؟ بحسن أقول أنا إنه يعني إذا كان أي مفكر بالعالم، وأظن بتلاحظوه هذا بالمجتمع الإسلامي والمجتمعات العربية وحتى بالعالمية، يعني إنه المفكرين لحتى يحسنوا يوصلوا أفكارهم هن بيكونوا واقفين على كتلة من المعلومات اللي جمعوها خلال حياتهم وكذا، فهو وصل لنتائج جديدة. فلما يوصل لنتائج جديدة مو كتير سهل انه يروح عند هالقواعد ويفهم كل الناس بالضبط شو هو الشيء. فما اظن انا انه
اي مفكر ناهيك عن جوده سعيد انه يحسن يكون وصل افكاره بشكل مطمئن للناس وبعدين انه نفضوها او لا. لذلك انا خصوصا الافكار اللي تتعلق بتغيير المجتمع. نعم، لذلك معظم الاشكالات اللي الناس بيطرحوها عن فكر جوده سعيد هي اشكالات محلوله موجوده بنفس الكتب تبعته، وطرح اجوبتها وتساؤلات عنها وامثله وادله شرعيه وغير شرعيه. لكن ما يعني بتصور انه ممكن اي شخص عنده تساؤل حقيقي يلاقي اجابه عنه بالكتب نفسها. لكن عم يصير انه بيسمعوا ايه هيك عمل معناته ما في. وفي بعضهم كمان انه لا تقراوا له جوده ما بصير. اذا قرات بيجوز يلعب ممكن تتاثر يعني بالعنف. هو طبعا لكن افكاره هي كلها مبنيه كانت على السيره النبويه والقران الكريم. نعم. لأنه بمحاضراته يستشهد دائما بسير النبي صلى الله عليه وسلم وقبله من كل الأنبياء وكمان من القرآن الكريم. لذلك هو كمبدأ ربما فعلا يعني أفضل كلمة هو كتبها، والكتاب اللي كتبه أنه حتى يغيروا ما بأنفسهم. طيب علاقته مع الأنظمة الحاكمة خصوصا في المنطقة العربية، كيف كان رأيه فيها؟ يعني جودة بجوز كوثر كمان بتشاركني رأيي، يعني إنه كلمة الحق عند سلطان جائر هي أعظم الجهاد. فإنك أنت تحسن تحكي الحقيقة وما تداهن، يعني هذا هو الرأسمال الذي تبنى عليه أي ثورة. ولذلك أنا ما بعرف إذا مناسب أذكر هذا الأمر، كنت بسرني في بداية الأحداث 2011 أنا اعتقلت، يعني فاعتقلت مع مجموعة من الشباب ووجه لهم الشكر إذا كانوا يسمعوننا. وكان من نصائح المحامين اللي شافونا قبل ما ندخل، لأنه هذا بأول يومين يعني ال 16 آذار، إنه انكروا إنكم كنتوا بالمظاهرة أو بالاعتصام، لأنه بجوز 7 سنين يحطوكم بالسجن. انكر؟ ليش بدي انكر؟ أنا رحت على مظاهرة لحتى بلغ وصل رسالة للجلاد وللقاضي وللمحقق ولرئيس الجمهورية ولا الشعب ولا العالم انه انا رايح لحتى اوقف مع المعتقلين اللي موجودين بالسجن. وقتها كانت اعتصام الداخلية، فاني انا واقف قدام القاضي او المحقق واقول له لا انا جيت والله هون بالغلط كنت. اما يعني لذلك جودة بكتاب حتى يغير قال هل يسرك انه انت تنمسك لانك كنت عم تعمل عملية اغتيال، ولا لانك عم تقول كلمه حق قدام سلطان جائر؟ احنا هذيك بنستسهلها، يعني انه عم يعمل عمليه اغتيال بتحس انه بطوله وكذا. اما كلمه الحق كثير لا، هذا بحر من التفاصيل في له ممكن. وبعدين فعلا الانظمه الدكتاتوريه او المستبده هي اكثر شيء بخوفها هي القلم، وبتخاف جدا من المفكرين. لذلك سجون بالمنطقه العربيه معبايه بالسياسيين والمفكرين والدارسين لذلك قيمة الكلمة الحرة، كلمة الحق. وكلمة الحق كمان لها شوية شروط، لأنه هي مو مسبة، مو إنك أنت والله دكتاتور يجب إسقاطك، لا، بس أنت لما تشوف غلط تقول والله هذا اعتقاله خطأ، والله هذا سلوك غير صحيح، والله الرشوة لازم نوقفها. أما أنا أكون إنسان كذاب ومرتشي ومنافق وبعدين بدي أسقط النظام مثلا، يعني قصدي إنه الإنسان يجب إنه كلمة الحق بالنسبة لجودة سعيد خلينا نرجع نقول هي وسيلة مواجهة أي تغيير، مواجهة الاستبداد والعلم والمعرفة والقراءة. حتى بكتاب اقرأ بيقول إنه بلحظة ممكن الواحد بلحظة حماس ممكن يفجر حاله أو يقتل حاله، بس ما بيصير بلحظة حماس إنه يقرأ ما بيصير مهندس ولا دكتور ولا عالم ولا عالم. هذا حتى جهد، حتى بجهد يعني بده. طيب أحد النقاط اللي فيها خلاف فيما يتعلق بأفكار جودة سعيد هي موضوع الجهاد. يعني ممكن أنت حضرتك تشرح لنا أكثر ليه في خلاف فيما يتعلق بأفكار جودة سعيد، أو ليه بعض العلماء يأخذون عليه تعريفه للجهاد؟ كيف كان يرى أول نقطة لازم نحكيها بهالملف هي إنه جودة شرح هذا الموضوع كثير بكل المناسبات وبكل الظروف. بجوز أحياناً خانوا التعبير أو ما اكتملت الفكرة أو كذا، مثل ما ممكن يصير هلأ معنا. ولكن هذا واقع ما بحسن نطمع هلأ إنه نحله، يعني هلأ بهاللقاء. على أي حال ممكن نأكد يعني إنه جودة سعيد بالنسبة له الجهاد الأكبر هو الجهاد بالقرآن وبالمعرفة. هذا شيء أكيد. حتى لما الرسول شو اللي يحكيه جودة كثير كان عدنا من الجهاد الأكبر الأصغر إلى الجهاد الأكبر. وبالقرآن كمان آية كثير كان بيحبها جودة، وجاهدهم به
جهادا كبيرا، وعم بحكي عن السيف عن القرآن. بالقرآن. إذا الجهاد الكبير بالفعل بحسب السنة وبحسب القرآن أو بحسب النص القرآني، يعني هو بالجهاد بالقرآن. بهالمعنى هذا بدنا نفهم إنه الجهاد لما نقول ألغى الجهاد معناته ألغى الجهاد بالسيف وبالقرآن، هيك معناه. لكنه هو على الأقل هذا اللي مأخوذ عليه. إيه، على الأقل هو مؤكد الجهاد بالقرآن. هلا لأن إذا جينا للجهاد بالسيف فهو بكل مناسبة ذكرت، وبجوز أحيانا كانت تنقطش الفكرة وما تنحكى، أكد بأن للجهاد شرطين بحسب قناعته. وهي القناعة استشفها من القرآن ومن السنة. أولها بأن الرسول لم يرفع سيفا حتى صار في المدينة. هذا متعارف عليه بالفقه وبكل شيء. شو الفرق بين المدينة وبين مكة؟ بلغة المعاصرة السلطة والمعارضة. أنت بمكة معارضة، صرت بالمدينة قالوا لك تعال يا رسول الله وملكناك وأنت زعيم تبعنا وشو بتحب تساوي. فالشرط المجاهد إذن هو لذلك لما قال شرطين، شرط يجب أن يتحقق في اللي مجاهد اللي بده يمارس العنف، وشروط يجب أن تتحقق على مين بدنا نهجم؟ على الكفار مثلا؟ ما بصير، لأنه الكفر ليس سبب للجهاد. شو الأسباب؟ هلأ ممكن نحكي فيها. السبب الشرط الأول للمجاهد أن يكون وصل إلى السلطة، إلى الحكم، إلى الخلافة، إلى المكان اتخاذ قرار الحرب بالشرعية برضا الناس وليس بالسيف. هذا بيقولوا جودة، وبتأكدوا السنة وبيأكدوا العقل والمنطق. إذا كل واحد حس حاله على حق وحس إنه في حدا عم يعتدي عليه صار شيء عقاب يعني هي. وهذا اللي بيصير بالحروب الأهلية. هلا يعني والله مؤسف إنه نوصف الواقع السوري. نحن نرفض نقول حرب أهلية وكذا، ولكن يعني إذا سوريا اللي عم يصير فيها مو حرب أهلية معناتها بالتاريخ ما صارت حرب أهلية. يعني كل دولة بتلاقي مبررات لتفسر الواقع تبعها. بلبنان لهلا في أطراف بيقولوا ما صار حرب أهلية بالسبعينات والثمانينات. على أي حال ما بدنا نضيع الفكرة. الشرط الأول أنه تكون وصلت إلى السلطة برضا الناس وبالشرعية وبدون استخدام السيف، مو وراثة كمان يعني. على أي حال الشرط الثاني على مين بدنا نهجم؟ هي صار معانا هلا شرعية وسلطة. شو يلا نفتح الأرضية نقتل كل العالم. بحسب الآية اللي بالقرآن عم يقول لا ينهاكم الله، سورة الممتحنة، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. الممتحنة هي من الآيات من السور الأخيرة اللي نزلت يعني. هلا شو عم يقول؟ شو عم تقول الآية؟ عم تقول أي جهة، أي طرف، أي آخر الذين لم يقاتلوكم في الدين، ما هاجموا عليكم وقاتلوكم بشيء له علاقة بالدين، ولم يخرجوكم من دياركم ولا طردوكم من دياركم، أن تبروهم وتقسطوا إليهم. يعني الآخر إذا ما مارس علي اعتداء له علاقة بالدين ولا أخرجني من دياري بمعنى احترام القانون يعني، فله البر والقسط أن تبروهم وتقسطوا إليه. إذا الآخر مجرد إنه آخر ما بيصير أهجم عليه. إذا خرجني من دياري أو أكره في الدين في أرضه، حتى الشعب تبعه إذا أكره في الدين ممكن تتدخل أنت لمنع هذا الشيء، ولكن على شرط أنك تكون حققت الشرط الأول. يعني قضية في إلها تفاصيل، في إلها حيثيات، وربما إذا كان في فرصة لنقاش إضافي بهالملف جودة بيقول لاحقا بمعزل عن هالشرطين إنه الآن العالم اللي نحن نعيش فيه ما عاد تحل فيه المشاكل بالعنف ولا بالسلاح. ليكن الكبار ما بيحسنوا يتقاتلوا، ولما يتقاتلوا شو بيعملوا؟ بيخلونا نحن نتقاتل. بيخلوا أيوة. فإذا كنت العملاء يقوموا بالمعروف. إذا كنا ما بدي استخدم مصطلحات، إذا كنا أقل قدر معرفي منهم رح يشغلونا بهالمعركة. إذا كان مصلحتنا في إنه نفهم ونوعى ونحل مشاكلنا ونتحد بين بعضنا ونلاقي حلول للقضايا، إن شاء الله يقربنا من هذا الطريق. طيب هو كان يحاول ينشر هذا الفكر صح؟ أكيد كل مناسبة. يعني نحن الآن من واجبنا كمان لما أنت اتصلتي وقلتي بدي أحكي معكم، يعني نحن صار 5 سنوات تقريبا، والدي فضل من 2007 تقريبا، عفوا 2017، إنه ما عاد يروح يحمل مؤتمرات ومحاضرات، جسمه ووضعه ما عاد سمح، وهو بقراره يعني. الآن صار 5 سنوات تقريبا هو غائب
عن الساحة إلا اللي بيحبوا يقروا كتبه أو يطلعوا عليه، وبعض الشباب اللي بيناقشوا المحاضرات. فالآن بغيابه حصل هالحركة إلى حد ما بالوسائل التواصل الاجتماعي. يعني بالحقيقة هي فرصة، لأنه الناس، نحن عم نحكي عن مفكر. هلا أنا بشكل طبيعي وبحسب القانون بورث الكتاب وبورث الحذاء وبورث المصاري اللي عنده، ولكن إرثه الفكري والثقافي هو ميراث لأي شخص بيحب يحمله. هذا مو بس جودة سعيد، أي مفكر في هذه الكرة الأرضية هذا مسار ميراثه لكل أهل الأرض. أي شخص بيحس إنه في حق بهالنص يتبناه، وإذا حس في أشياء مش صحيحة عن جودة سعيد يحطها على جنب، بس يطلع شوي قبل ما يحكم على الأمور. وإذا حب يحكم بدون ما يطلع حلال عليه كمان. طيب بالبلدة اللي كان موجود فيها، هي بآخر فترة قبل ما يأتي على تركيا، كمان نحكي شوي فترة لجوء على تركيا اللي هي خلينا نقول اللجوء الثاني، لأن عائلته بالأصل لجأت من القفقاز بسبب الحرب على القفقازيين المسلمين وقتها، فهو يعود مرة أخرى للجوء إلى تركيا. ولفت أنا سبحان الله يعني انتباهي أحد الفيديوهات اللي نشرتوها عنه في اليوتيوب، الموسيقى المصاحبة كانت موسيقى أغنية اسطنبول اللي تتحدث عن هجرة أو إخراج الشركس من أراضيهم في القفقاز إلى اسطنبول. فالموسيقى المصاحبة للفيديو كانت موسيقى أغنية اسطنبول اللي تتحدث عن آلام اللجوء في هذيك الفترة. لكن بعد سنوات نراه مرة أخرى هو يلجأ إلى اسطنبول. احكي لنا شوي عن فترة كيف صار هو اضطر إنه يترك. قعدنا 5 أيام تحت القصف، كلياتنا 23 واحد من العائلة قاعدين ببيت والقصف شغال، وبابا كان عم يرفض الخروج من هي المنطقة ويقول أنا ما بدي أطلع، أنا بدي أطلع، وقل لهم أنا مسالم. وبالآخر بضغط منا وضغط من العائلة طلعنا، حملنا حالنا وطلعنا اجينا على دمشق. بس طلعنا واجينا على دمشق حسينا انه بعد ايام ممكن نرجع، ولكن لم يحصل انه رجعنا. واتفقوا انه نجي لبين ما تنحل المشكلة، نجي على تركيا. فالعائلة كلياتها طلعت يعني تقريبا ما عدا انا واخوي واولادي، لانه بابا كان ممنوع من السفر مع يعني طلعت العائلة طلعت، لكن جودة سعيد وانتم بقيتوا لانه كان ممنوع من السفر، لازم يراجع المخابرات. فنحن هون وقفنا انا وبشر عم نحكي انه كيف رح يراجع، بلكي اخذوه ما عاد رجعوه، يعني عمره هو بال80 سنه. والله ما عرضنا عليه نحن، ما قلنا له يروح راجع يعني، او حتى يمكن ما قلنا له انه مطلوب انه يروح يراجع، يعني انه خطير الموضوع يعني. صراحة حملنا حالنا وركبنا بهالسيارة انا وبشر واولادي وهو، وركبنا وانطلقنا باتجاه تركيا. يعني في مغامرة معينة، مغامرات على الطريق، يعني كانت صعبة كثير. لكن يعني أنا هذا الملف بجوز مناسب إنه نحكي فيه، إنه جودة بالعادة صعب ينضغط عليه من العائلة ليعمل أشياء. يعني بتصور إنه جانب من خروجه من بئر عجم وجانب من خروجه من سوريا ما كان كتير هيك willingly يعني عم يساوي، إنه هو كان بيفضل، لأنه هو حتى بالثمانينات في فترات كان يجوا والمو يعني هو ما غرد سوريا هربا من الاعتقال، يعني مو خايف من الاعتقال، لانه يعني كثير مرات اللي اعتقل فيها، وحتى في فترات بالستينات كان يبعثوا له خبر انه كان بيسرهم هن انه يطلعوا من سوريا يخلصوا منه يعني بالستينات، فيبعثوا له خبر انه بدهم يجوا يعتقلوك هروب، انه مشان يطلع مره قال له ما عليه. فهذا شوي بتصور حتى بسوريا يعني تبرؤه دائم من العنف معروف يعني. وحتى بما يتعلق بجوز هذه الملاحظة لازم شوي نحكيها، إنه جودة الآن على الفيسبوك إنه غاندي العرب يعني بعض الأصدقاء وبعض الأهل ما كتير بيحبوا إنه يعني بيشوفوه أحسن من غاندي مثلا فرضا. لكن أنا أعتقد إنه جودة كان
إذا وصف بأنه غاندي ما بيمانع كثير، لأنه على الأقل بيعرف إنه هذا دليل على إنه أنا ما بلجأ للعنف. على دليل على إنه ما بلجأ للعنف، إنه معناته خلاص أنا ارتبطت بهالقصة، ما حدا رح يجي بكرة يقول لي أنت والله لقينا عندك، بيضحكوا عليهم يعني شو بده يلاقي هذا الزلمة مستحيل يكون يعني. والجانب الثاني اللي مناسب إشارة إليه هون هو إنه جودة، إذا الواحد بفوت هلا على موقع جودة على الإنترنت، كل كتب جودة تقريبا موجودة على الموقع، موجودة مو بصيغة PDF، بصيغة رقمية، يعني بحيث تحسب تعمل سيرش فيها أنت. كم مرة وردت كلمة غاندي بكل هالموقع. يعني بتمنى اللي عنده تساؤل حول هالموضوع يفوت يشوف يعني جودة قرأ كل ما وجده لغاندي، بس هذا متأخر. نظريته هي وأفكاره اللي لها علاقة باللا عنف وبمذهب الأنبياء، جودة بيقول إنه اللا عنف هو مذهب الأنبياء، لأنه ولا نصبرن على ما آذيتمونا. شو معناته هذا؟ بدي قلت لك لما أنت رايح ما هيك معناته. فجودة استفاد من كل الثقافات، وكان مفتوح على القراءة والمعرفة، وكل مصادر المعرفة كان هو يرحب بها، وهو يحث الشباب على أن يقرأوا وأن يبحثوا عن مصادر غير المصادر اللي احنا اشتغلنا عليها أو اللي القديمة أو إضافة عليها مشان ما نقول. ونشكر كل اللي اهتموا بهذا الموضوع. نحن يعني حضورك لهون وفي هالوقت اللي نحن لسه ما نزال في أيام العزاء تبريدنا يعني، ولكن جودة حتى أنا بتذكر والدتي الله يرحمها توفيت بال94 والدتي، فكنا عم نقول لها إنه قالت لي إذا توفيت بس قولوا له جودة يوم واحد ما يحكي بالأفكار لأنه نحن هذا الشيء نحن عايشينه كل يوم يعني. فما لبى الوصية، ما لبى، لأنه حتى بالجنازة نفسها والدتي كانت في الجنازة ألقى كلمة، وكان وقتها صاير اتفاق وادي عرب اللي بيسموه بين الأردن وإسرائيل، وإجا وزير الدفاع الأمريكي قال نحن عم نعطي صفقة أسلحة للأردن، نحن نتفهم حاجة الأردن للتسلح. فجودة بهذيك الخطبة قال بدي أفهم بعد هذا السلام اللي صار شو حاجة أردن للتسلح. هذا الحكي بجنازة الوالد. هذا بجنازة الوالد. فنحن كمان ما عم نعمل شيء كتير كبير لما نرجع نتناول أفكار الوالد وأفكار مو الوالد، أفكار المفكر، ونطرحها. ونحن بجوز نخطئ ببعض توصيف بعض الأشياء أو إعادة تبيانها، ونأمل إنه بالنهاية بحسب جودة وبحسب القرآن الزبد يذهب جفاء وما ينفع الناس ينفع. هو فعلا مثل ما حكيت حضرتك، يعني صعب كتير نختصر فكره للأستاذ جودة ويعني طريقة حياته بساعة معينة، لكن نحن بس حبينا انه فعلا نشرح للناس يعني لمحبينه ومتابعينه مين هو كان يعني، والباقي بقى مثل ما حضرتك قلت موجود كله بكتبه، فالواحد لو قرأ كتبه حيتعرف عليه ويعني ممكن أفكاره تنتشر أكثر. طيب يعني بختام هي الجلسة الحلوة، شو اللي بتحبوا تحكوه أكثر عن جودة سعيد؟ يعني شو اللي حابين تحكوه للمتابعين لجودة سعيد؟ نبدأ منك وبعدين صراحة أنا هلأ بهي الفترة ال5 سنوات الأخيرة ضلينا أنا وياه مع بعض دائما، فبتحسي إنه هذا الجانب الحس الفكاهي كان عنده بس أنا مالي كنت مكتشفته لأنه كنت أطلع عليه. وهي الهيبة مثل ما قال بشر ماما هي اللي ساوتها فينا، وإلا هو في عنده حس دائما يجي يقول لي، وخاصة أثناء مرضي يقول لي كوثر هل استيقظتي؟ يلا تعالي لندرس، ومعه ورقة وقلم بيقول لي هي الفكرة هلأ خطرت على بالي، يلا لا تنامي عشان يخرجك من الحالة اللي انت موجودة فيها. وأحيانا بدنا نطلع نروح نمشي، فهو يسبقني يقول لي ليش هالقد عم تستعجلي؟ هو اللي بيكون عم يستعجل بيقول ليش هالقد عم تستعجلي؟ كان على قصة الشيء اللي يمكن إضافته، يعني كان جودة في فترة قالت عنها إنه كان يستدعوه الأمن والمخابرات بالشام فترة الثمانينات وكذا، ويعملوا له تحقيق طويل وبيقولوا له هل عندك أقوال أخرى تضيفها؟ طبعا. فكان وحتى
هو بعدين على فكرة بعد 2000 وشوي أو بنهاية التسعينات صار لما يستدعوا ما يروح. بدكم يعني خذوني على السجن. أو تعال جي تعال وروح وكذا، هي شغلة الولاد ما عاد يشتغل معي أنا. فكان مرة قالوا له لما كان يروح يعني قالوا له في شيء بتحب تضيفه؟ بالعادة الناس شو بيقولوا؟ ما في شيء. قال له والله بدي ضيف. قال له والله أنا أمنيتي اكتب عندك، أنا أمنيتي بلد عربي يصير ديمقراطية، وإذا سوريا صارت ديمقراطية سيكون فرحي أشد. وراح. طيب بعدين استدعوه مرة ثانية. ايه بتحب تضيف شيء على أقوالك؟ قال لهم إيه؟ شو؟ قال له والله المرة الماضية قلتوا لي بتحب تضيف، قلت لكم إنه إيه إذا أنا بدي بلد عربي يصير ديمقراطية وإذا سوريا صارت ديمقراطية سيكون فرحي أشد. قال لهم هلا بدي أقول غير هيك. قال لهم أنا بدي يصير الأمم المتحدة ديمقراطية. هذا بالفعل من الأفكار اللي بيعتقد جودة إنه أمنية الأنبياء تتحقق إذا صارت الأمم المتحدة مؤسسة ديمقراطية. تخيلي إنه أي مشكلة بالكرة الأرضية بتصير معروضة على هذه المؤسسة وبيتخذوا القرار وبيعملوا إجماع وبينفذوا، مو إنه بيطلعوا حق فيتو وبيطلع قرار قابل للتطبيق وقرار غير قابل للتطبيق. مشكلة كبرى. حتى أثناء مرضه لم يفارق سكر لسانه، يعني دائما ذكر الله سبحانه دائما لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله، الله أكبر، دائما دائما دائما. اللهم الله تقبلهم من يرحمه. الشهداء والله يرحمه. وشكرا كثير على هي الجلسة. بتمنى انه تكون فعلا يعني هذا اقل شيء نعمله كواجب يعني ل شخص اثر بحياة مجتمع ضخم بطريقة انه يدفعوا للعلم، يدفعوا للانتاج الفكري اللي نحن فعلا محتاجين كثير. شكرا كثير. هذا مسار ولازم الكل يمشي فيه، يعني مو لا اسمه مسار جودة ولا اسمه مسار فلان، ولا هذا مسار الأنبياء والصالحين والمفكرين يلي حابين يوصلوا لشيء يفيد الإنسانية. أما الزبد يذهب وشفاء ما ينفع الناس يمكث في الأرض. حاولنا عن طريق هي الجلسة فعلا أنه نتعرف أكثر وعن قرب أكثر على حياة الشيخ العلامة جودة سعيد. بتمنى أنه نكون نجحنا وقدرنا نوصل أفكاره وهو كإنسان وكمفكر. ولو عندكم أي تساؤلات أخرى، كتبه مثل ما ذكر ابن بشر موجودة على الموقع الإلكتروني لجودة سعيد. حتلاقوا كمان لينك الموقع موجود في الديسكريبشن تحت. بتمنى كتير انه تشاركوا هي الحلقه لحتى توصل لاكبر عدد ممكن، ويعني يتقبلها الله سبحانه وتعالى منها كحسنه وعمل صالح نهديه لجودة سعيد وكمان الاجيال القادمه ان شاء الله. شكرا لكم.